ونتذكر مرة واحدة تشتغل معايا، نحبها برشا، اسمها امنه، مازالت تشتغل معايا لحد الان. لقيها في ال kitchenette، عندنا kitchenette في ال first floor نتاع الشركة نتاعنا، ونلقاها حاطه في ال lunch break فيديو قاعدة تتفرج عليه على influencers. وقالت لي، نذكر انا تعمل لي رمله، هال influencers هذوما من غير حتى قرايه they were capable of achieving a lot and they have a lot of money. والحق امنه راهو من وقتها قعدت تمخر في مخي الحكايه. وش حبيت نقول انا وقتها؟ كيفاش نجم نفسر الامنة واللي كيف امنه، معناتها انه ثم برشا طرق للنجاح، وانه الطريقة نتاع النجاح مش لازمها ديما معناتها تتعدى ب step انه واحد ينقص من قيمته ولا يولي يحكي على حاجات ما عندهاش قيمه، باش هكاكا كما نقولوا نحن في تونس يعملوا ال buzz، وال buzz هذاك هو اللي يخليه يتعرف اكثر.